أنا صار لي تقريبا بحكي مع الأطفال من 2008 تقريبا، يعني بحدود 13 سنة. بداية علاقتي مع الأطفال كانت لما بلشت أعطي بالمدارس وبمركز الثقافي الفرنسي، وكانت تجربة رائعة جدا وحبيت أنه تكون دائمة، لأنه لما تفوت وتشارك حكاياتك مع الأطفال وتشوف البسمة والدهشة والفرحة عم تنرسم على عيونهم وعلى وجههم، بتلاحظ قديش انه انت دورك اساسي ومهم بعالم كله عم يتجه نحو وسائل التواصل ونحو الانترنت ونحو كل شيء سريع. فبتحس انه وجودك مهم وانه عم تترك بصمة اساسية عند هدول الاطفال. لما اخلص الحكاية مع الاطفال، طبعا هذا بيعتمد على المشروع اللي عم بشتغله او على العرض اللي عم بأديه، بس غالب الأحيان بتنتهي الحكاية وبينتهي دوري كحكواتي، وبصير دور للأطفال يروحوا بخيالهم وبإبداعهم وبأحلامهم، لأنه هيدا دوري. طبعا ما بنهي القصة بنقاش مع الأطفال أو بقول لهم يقوموا يحكوا، إلا إذا كان هيدا الشيء مشروع مختلف عن أداء عرض حكواتي. أما عرض الحكواتي بحد ذاته ينتهي عند وتوتي توتي خلصت الحتوتة. هلا انا حكيت للاطفال بالمدارس، المدارس خاصه رسميه انروا، حكيت بمخيمات اللاجئين الفلسطينيين بلبنان وخارج لبنان، حكيت للاجئين السوريين بلبنان وخارج لبنان، حكيت بمعارض كتاب، حكيت بساحات عامه، حكيت بمتاحف، حكيت محل الصابون بالشارع، في أي مكان في ناس تسمعني أنا كنت موجود لحتى اللي أحكي. شو بتقدم الحكاية للطفل، أو أنا بدي أحكي حكواتي شو بقدم للطفل؟ هلا كترت كتير التأويلات وأعطاء الحكواتي حجم أكبر من حجمه، أو طلب منه أمور أكتر من الأمور اللي هو المفروض يقدمها. الحكواتي بالنهاية دوره عم بينقل الأطفال لعالم من الخيال والمتعة والفرح والسرور ويطلعوا من الواقع شوي. هلا كتير بدنا نحمل الحكواتي انه شو العبر لحكايتك وشو الدروس اللي بياخدوها من حكايتك وشو التغيير النفسي. يعني طب تغيير نفسي في حفيد دكاترة نفسيين، تغيير تربوي في تربويين وفي أساتذة، تغيير ديني في رجال دين. طبعا انا هيدا رايي الشخصي وبيعبر عني لحالي. انا دوري انه هاللي عم بيسمعني يستمتع بالحكايه ونقطع السطر. شو بده يستفيد هيدا بيرجع له، شو العبره اللي بده ياخذها هيدا بيرجع له، شو الدرس اللي موجود بالحكايه هيدا مش دوري، هيدا دوره هو. فانا بحب دايما انه الحكايه تكون فقط لحتى لي غير جو اللي عم بيسمعني، انقله لعالم مختلف، ابعده عن الواقع وادخل السرور والمتعه الى داخله. احلى شيء بعروض الاطفال انه الاطفال ما عندهم ستار يتخبوا وراه، وبالتالي دائما ردة فعلهم عفويه وبيعبروا عن اللي بقلبهم وبيتفاعلوا معك بكل حب وحماس. من وقف كتير بتلاقي الاولاد لما يخلص العرض مثلا طالعين عم بيرددوا جزء من الحكايه او عم بيغنوا جزء ذكر بالحكاية، أو حتى عم بيخبروا أهلهم عن هاي الحكاية. غير اللي بس تخلص الحكاية بيجي بيقول لك أنت جاي مرة تانية، نحن كتير حبيناك، طب ليش ما بتضلك عنا على طول؟ في بعض الأحيان مثلا كنت عم بعرض بليسي، الولد كان ديسبونسي، يعني ما بيحكي عربي، فعنده إعفاء من أي نشاط باللغة العربية. كان يصر إنه بس إجي أنا أحكي بالعربي يقعد يسمع الحكايات، لأنه بالنسبة له عم بيتذوق اللغة العربية بطريقة مختلفة. فهيدا بدل قديش انت عم تترك اثر، وقديش هدول الاولاد عم بيتعلقوا بالحكايه، انه هالحكايه فيها وعظ، انه مش ما في شيء لازم. ليش انا في حكايه عجبتني وما لها عبره، او هيك ما لها عبره مباشره، او ما فيها وعظ، وين المشكله؟ وين السيء بالموضوع؟ هيدي حكاية ما نحملها ما لا تحمل، بالعكس الحكاية هي أي حكاية بيشوفها الحكواتي إلها علاقة بشخصيته، إلها علاقة بأفكاره أو بتعجبه وحابب ينقلها للناس، ينقلها لو شو ما كانت. هالحكاية بأيد إنه فيها رسالة ولا لا؟
انا قلت لك ما في حكايه ما فيها رساله ابدا، ولكن مش دوري انا كحكواتي اني وضح هيدا الرساله للجمهور. الجمهور اذكى مني بكتير وقادر انه ياخذ الرساله اللي بده اياها والعبره اللي بده اياها، بس انا بحس انه مش دوري انا وضح له هذا الموضوع. ولكن ما في شيء بيمنع، كل الحكايات فيها رسائل وكل الحكايات فيها عبر، ولكن مش دوري انا ضوي عليها. دور الجمهور يعمل اسقاط على حاله ويختار هو اللي بده اياه. كل واحد فينا عنده ميوله الدينيه، ميوله السياسيه، ميوله الايديولوجيه، وبغالب الاحيان حكاياته تعكس جزء من قناعاته. وفي حكواتيين كتير بيوصفوا قدرتهم كحكائين لنقل وتوصيل هيدا الرسائل. هيدا الموضوع بيرجع لهم، وهيدا الموضوع حرية شخصية. أنا بعمل هيدا الشيء ولا لا؟ أنا بكل أمانة بعمله بنقطة واحدة فقط، هي فلسطين. ودائما بحكاياتي فلسطين موجودة، إن كان عن طريق الحكايات الشعبية الفلسطينية، إن كان عن طريق الحكي عن فلسطين أو ذكر نكبة 48 أو ذكر خروج الفلسطين من فلسطين، لأنه هيدا بالنهاية أنا بشري، ودائما بحكي أفكاري وبحكي قناعاتي، وهيدي بتظهر بجزء أو بآخر. ولكن حكايتي لا تكون لتغيير وعي الناس أو إلزامهم بأفكار معينة، وإنما عم بنقل صورة بس مش أكتر. الحكواتي هيدي دايما إشكالية كبيرة، إنه هل الحكواتي لازم يرضخ للجمهور أو يقيم اعتبار للجمهور، أو لا يحكي الحكاية مثل ما هو بيشوفها صح أو مثل قناعاته هي. أنا رأيي الشخصي بيقول إنه دايما في خيط صغير بين الحكواتي والجمهور، ولازم ياخد حذره بأماكن معينة من نوعية الناس اللي عم بيحكي، ومن بعض العبارات أو من الرسالة اللي عم ترمز لها حكايته. وينتبه إنه الحكاية ما بتوصل لأمور ضد المجتمع أو ضد تقاليد المجتمع، لأنه بحس إنه برجع بقول لك هذا رأيي الشخصي، بحس إنه هيدي العلاقة بين الجمهور والحكوات هي علاقة روح، إنه علاقة متبادلة، لأنه مثل ما أنت عم تقدم لهم هن عم بيقدموا لك. وأحيانا كتير الحكوات لما يعمل أول عرض بحس إنه في بعض الخلل بحكايتي، فبيعدل عليها، لأنه بالنهاية هيدي حكاية إنسانية قابلة للخطأ والصواب، فبيقدر يعدل عليها. ولكن السؤال دائما هو هل حكايتي بتعجب كل الناس؟ الجواب أكيد لا، لأنه دائما الحكاية خاضعة لمزاجية الحكة أو الجمهور. يعني إذا جمهورك جاي وحالته النفسية منيحة وجاي يتقبل وياخد منك، رح يستقبل الحكاية بكل حب وتفهم. أما إذا حالته النفسية شوي مضعضعة وعنده مشكلة معينة وأنت عم بتضوي على هذه المشكلة، قد ينفر من الحكاية أو ينفر من الحكاء. وأنا بالنسبة لي هذه مش نقطة ضعف، لا بل على العكس، معناتها أنت قدرت تصيب مكان معين عند هيدول الناس عم بيحسوا بعقدة نقص أو عم بيحسوا بخلل بهيدي الناحية. وهيدي قوة الحكواتي، إنه هو بالنهاية عم بيضوي على أمور بأغلب الأحيان ما في ناس بتذكرها.